المشاهدين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كدايرين شويه؟ كدايرين مع هذا البرد؟ اليوم بعيده على الماسكات ما درتهمش. جيت بواحد الوصفه جديده. هاد الوصفه ديال الكحبه، ديال الناس اللي عندهم البرد هكا ضاربهم البرد في الصدر، تيخرخر ليهم الصدر، الناس الكبار وليدات الصغار اللي كان تتحيد الكحبه. ديريها هذيك الساعه تتحيد الكحبه. فيها سكينجبير، ها هو سكينجبير، فيها فرع ديال الثومه محكوك، ها هو فيها قريصه د الملحه، ها هي، وفيها بيضه بلديه، ها هي، فيها شويه زيت العود، ها هي في المقله، ها هي. تتشدي هاد البيضه تتسوسيها بحال هكذا، تتسوسيها في المقيله، ها هي، تحركيها بحال هكذا حتى تذوب مزيان، حيت هي ما تتبغيش تخليها طيب مزيان، غير تكون محرره فوق البوطه وتحطيها. ملي تيتحرر داك الثومه وداك السكينجبير، قريصه د الملحه. ولكن اش غنقول لك، واخا يكون فيك البرد ديال عام، غير تاكليها بالليل، ديريها بالليل ماشي بالنهار، ديريها بالليل وكليها. ملي تاكليها تغطاي، ما تنوضيش للبرد، وما تشربيش عليها شي ماء ولا شي سيرو ولا شي حاجه. عرفتي راه ما تقدريش تعاوديها، الا درتيها خطره ما تقدريش تعاوديها، راه زينه. اللي بغى يكثر حتى سكينجبير يكثروا ماشي مشكل، انا ما بغيتش نكثروا حيت ما غاديش ياكلوا عليا. زينه الكحبه بزاف، اللي صدرو تيكجكاج، اللي تيشدوا الكحبه الله يستر، راه صعيبه في هذا البرد هذا، تيضرب البرد، راه صعيبه. كنشكر الناس كاملين اللي دخلوا عندي وفرحوني بتعاليق زوينه، الله يعطيهم ويفرحهم، والله يخلي لهم وليداتهم، واللي مريض الله يشافيه، واللي خدام الله ييسر ليه يا ربي. الله يستر عليكم، الله يعاونكم، الله ييسر لكم. هاتي نشعل البوطه. خوتي خواتاتي، ها هي طيبتها دابا، ها هي. ما تخليهاش طيب مزيان، غير شويه تكون محرحره، وياكلها الانسان غير هكا بالمعلقه بحال هكذا، بالمعلقه بحال هك، وينعس. ديرها في زيت العود، ما ديريش الزيت الاخرى، ديري زيت الزيتون وسكينجبير، الملحه، فرع ديال الثومه، بيضه بلديه. عرفتي راها غزاله للكحبه، ما نقول لكمش، سواء ولد صغير سواء كبير سواء راجل سواء مراه، راه غزاله غزاله. تنشكر الناس كاملين اللي خلاو لي التعاليق زوينه، تنشكر الناس داخل المغرب وخارج المغرب، تنشكركم بزاف، ودعموني الله يستر عليكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. ما تنساوش لايك، وشكرا لكم.